السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. جيت لكم بهذا المطروز الرائع، ما شاء الله تبارك الرحمن، مبهج. شوفوا كيفاش داير، خدمناه بهذه الطريقة بالمجدول وال galon. هاني كنزومي لكم، راه مطروز رائع ما شاء الله تبارك الرحمن، زوين زوين. الناس اللي بغاو مطروز مبهج وزوين ويكون يعني كيهز لهم الوسخ، ما يبانش فيه الوسخ، الناس اللي موصيني عليه راه هو جبتو لكم. شي حاجة رائعة وشي حاجة زوينة مخيرة ناضيه. ها انتم شوفوا الطلميطه ديالته كيف دايرة، راه صبنو وردي. الناس اللي واخدين عندي ها انتم راكم عارفيني كيفاش كنخدم. مرحبا بكم والف مرحبا. ها انتم هاد الدورة هذه فيها 10 الخدادي مخيطين مصايبين بهاد الطريقة هذه، وفيها 4 ديال المخدات الطوال، وفيها 12 متر ديال الطلامط. هكا الطلميطه راها كتبقى rouleau حتى تفصلوها على العبار اللي عندكم. واللي كان مهتم بها وباغيها مرحبا والف مرحبا. نمره التليفون ديالي 06 54 05 34 30. الارسال دائما داخل المغرب وخارج المغرب، وراه كنرسل حتى لباب الدار. مرحبا بكم والف مرحبا. الله ييسر يا ربي الجميع، واللي مهتم مرحبا به. السلام عليكم ورحمة الله.